هاي جيرلز، فرجاتي ماي باترفلايز، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. الاجواء، العائله صحيحه، كلشي مزيان. المهم ناقين هكا ما غنساليوش. So today غادي نجاوب على all your questions about hôtesse de l'air. ولكن قبل ما ندخلوا في السوجي ديالنا بغيت نشاور معكم في شي حاجه مهم. كيف قلت لكم نهار الاول، الكونسيبت ديال الشين ديالي ماشي هو تعليمي، يعني ماشي ستاري. الوغ هاد لي فيديو ديال بروميير اني بكالوريا و دوزيام اني بكالوريا كنت فقط بغيت نعاونكم، لكن بعض الناس كيقولوا لي عافاك خليك معنا، ما تخليش علينا بحال هكا. دونك انا ما غاديش نخليكم ان شاء الله، وديما غادي نبقى نعاونكم، وداكشي علاش فكرت نخلي هاد لاشين هادي وندير another channel اللي فيها غادي نحط فيها الكونسيبت الحقيقي ديالي اللي على النهار الاول علاش حليت اليوتيوب. اوكي، هاد لاشين غادي تلقاو فيها anything كيتعلق بستاري، كيتعلق ببريمير دوزيام اني بكالوريا. و لا دوزيام شين اللي غادي ندير لكم فيها كونسيبت متنوع اللي غتلقاو فيها اعمال اجتماعيه، اعمال انسانيه، مسابقات، رسائل، فيديوهات تحفيزيه، اي حاجه. اوكي، اللي غادي ندير فيها فيديوهات مختلفين بزاف، يعني باش هكا ما تلفوش. نهار تكون باغي شي حاجه في لي زيتود غادي تدخل لا دوزيام شانيل، و الا بغيتو شي حاجه هكا خارجه على لي زيتود باغي تفوجوا بحال هذا الفيديو ديال اليوم، من المفروض انه كان يكون في سيكند شانل اللي هي نيو شانل، ولكن مازال ما وجدتهاش. داكشي علاش غنحطها لكم في هذا الشين هادي، والشين الجديده ان شاء الله راه غادي نخليها لكم في الديسكريبشن. اوكي، بغيت الاراء ديالكم في لي كومونتير، قولوا لي واش نتوما متفقين ولا ما متفقينش، باسكو هادشي داير على قلبكم، يعني خاصني ضروري خاصني الرأي ديالكم. اوكي، يلا نبداو بالفيديو ديال اليوم. your questions about hôtesse de l'air وعلاش تخليت عليها وما كملتش فيها. اول حاجه غادي نبدا بالكويشنز ديالكم، عاد في الاخر ديال الفيديو غادي نعاود لكم على ماي اكسبيرينس مع هادشي. سوري حيت الفيديو ديال اليوم غادي تجيكم طويله، ولكن فريمون فيه بزاف ما يتقالوا. بغيت نعطيكم كلشي، اي معلومه، اي سؤال عندكم في بالكم بغيت نحطها لكم في هذا الفيديو. قبل ما تجي تفرج سير خذ كافي ديالك ولا شي حاجه واجي تفرج. الوغ الكويشنز ديالكم قيداهم عندي هنايا في اللابتوب بالنسبه للكويشنز ديال اليوتيوب، والكويشنز اللي وصلوني في انستغرام حطيتهم عندي في هذا الكاي هذا. نبداو firstly questions ديال اليوتيوب. the first question، شحال خاص يكون الوزن والطول وكذلك المستوى الدراسي؟ بالنسبه للطول خاص تكون متر 60 pour les filles for girls، وبالنسبه للولاد خاص يكون متر 72. دونك هذا هو الطول من متر 60 فوق pour les filles، متر 70 فوق pour les gars. وكذلك المستوى الدراسي خاص يكون عندك الباك. ندوزو السيكند كويشن اللي هي واش ضروري مؤكد اللغات والطول، وبشحال من دراسه وشحال من عام كتقرا باش تخرج، واش مطلوبه الخدمه فيها وشكرا. اوكي، واش ضروري مؤكد اللغات؟ ياب ضروري. لونغلي هي اللي مطلوبه باش يكون عندك الفرنسي ولا الاسبانيول ولا اي لغه. هذه فقط يعني كميزه اضافيه كتعاونك انك يعني تقبل، لكن اللغه اللي ضروريه هي انجليش. الطول ديجا جاوبت عليه، متر 60 بو لي في، 72 بو لي غا. بشحال من دراسه نورمالمون كاع لي زيكول كيكون فقط واحد التفاوت قريب بيناتهم، كيكونوا كيديروا 2600 2800 درهم بور موا. لو موا زعما الشهر، ماشي بور موا انا. و في لو ديبي د لاني كتخلص لاسيورونس نسيت شحال، وكتخلص اليونيفورم يعني اللبسه، كتخلص جوج لبسات وهما اللي كيتكلفوا لك بهم، انت فقط كتخلص، وكتخلص الكتوبه ايتو. المهم هادشي كامل كتخلصوا مع التسجيل، يعني في الاول شحال كيتسجل تقريبا ما عرفتش، المهم العام 20000 درهم. اوكي،
وبعد التسجيل والاسيغونس واليونيفورم وكلشي والكونترا كتوصل حتى 30000 درهم العام. اوكي شحال من عام كتقراي وكتخرجي؟ كتقراي 2 زون. بالنسبه ليكول اللي كنت انا بديت فيها 2 زون. واش مطلوبه الخدمه فيها وشكرا؟ هي الخدمه صراحه ماشي كتجي كتلقايها واجده ولا لا سوسي ولا ليكول ولا سنتر هو اللي غادي يجيبها لك بار نتيا كتبقاي تدفعي بحال كي كتدفعي لكاع الخدامين كتبقاي تدفعي لي كومباني كتبقاي تدفعي لي الشركات اللي غدوزي فيهم انترفيو هادشي مازال غادي نجاوب لكم عليه. واش مضيفة طيران ضروري تلبسي الصايا؟ ضروري ومؤكد تلبسي الصايا وتلبسي سروال. يعني مره كيعطيوكم صايا ومره كيعطيوكم سروال، دونك هاد جوج كاينين. فقط مره راه هادشي داخل في يونيفورم كتخيطوا جوج يونيفورمز هما اللي كيخيطوهم لكم نتوما بس كتخلصوهم، وحده بها صايا وحده بها سروال. شحال خصك في نقطه الباك؟ نورمال اي نقطه مهم تكوني ناجحه في الباك وصافي ديريهم جاست الباك ديالك، ماشي الباك لكن كتعطيهم جاست فوتوكوبي. وشحال خصك تقراي مور الباك باش تقدري ديريها؟ الا بغيتي تقراي في ليكول كتقراي ديريكتومون مور الباك، كتمشي كتقراي 2 زون. والله ما كرهناش نطيرو. مهم شنو النقطه اللي خاص تكون عندك وفين كتدفع ليهم طلب. كيف قلت لكم النقطه ما مهماش، المهم يكون عندك الباك. فين كتقدر تدفع الطلب؟ كتمشي لي زيكول ديال تيستونير كتدفع ليهم باغي تقرا. سينو الا كنتي كتهضري او كتهضر على الطلب ديال الخدمه هنا كتبقى تدخل لي سيت وكتبقى تدفع ليهم. مازال غنجاوب على هاد الكواشن باش ما نحرقش لكم المراحل. واش تقدري ديري الزيف؟ كي درتي تقبلتي الا شوكه خدمتي فيها التفاصيل كيفاش دفعتي وشنو قريتي وطول شحال فيك صالير. اوكي واش تقدري ديري الزيف؟ نو نو نو. الزيف ما كيطلبوش. انا فاش مشيت كي درتي تقبلتي ما كنتش كندير الحجاب. انا اون فيت بيني وبين الحجاب عام، دونك يلا عام باش بديت الحجاب ديالي. الا شوكه خدمتي مازال ما خدمتش. انا خرجت من القرايه هربت وخديت الكونطرا عندي. مازال غنعاود لكم ليستوار ماي ستوري علاش سمحت في القرايه ديالي في اوتيس دو لا. تفاصيل كيفاش تدفعي شنو قريتي، كيفاش دفعتي شنو قريتي. مشيت ليكول في لا فيل اللي فيها انايا. اوكي مشيت قلت لهم شنو بغيت ندفع لهذا التخصص كيعجبني اكسيتيرا. صافي غنقول لكم شنو دفعت ابري. تسناو بقاو معايا ما تحرقوش المراحل. طول شحال فيها متر 60 قد سالير. مازال غنجاوبكم على لو سالير. اوكي هاد الكواشنز اللي مازال ما جاوبتكمش دابا راه غنجاوبكم من بعد، غير بغيت نمشي معكم خطوه بخطوه باش ما نسبقوش من خطوه ا نوصل لخطوه زد. اوكي ممكن اوكي واش من الضروري انك تكوني غير محجبه؟ ديجا جاوبت ضروري تكوني غير محجبه. اون فيت واحد القضيه بالنسبه لماروك ايرويز ماروك كتكوني دايره الشعر جاست كديري واحد لو شابو من هنايا. اوكي بالنسبه للامارات كديري شابو كيبقى هاد الكوتي ما كيبانش لك حيت كيجي في واحد الحاجه بحال سكارف بحال فولار نازل من هنايا ومعقود هنايا، دونك هنا كيكون مغطي وهنا كيبقى شعرك باين. اما بالنسبه للسعوديه هما اللي تقريبا دايرين انك تكوني كلشي مغطي، يعني كيغطيو لك ما كتكونيش دايره الحجاب. مي هنا في ماروك ضروري انك تكوني غير محجبه. حتى في لي زيتود قبل ما يقبلوك كيقول لك ما خصكيش ديري الحجاب. اوكي كواشن اخرى هما اللي كيعلموك اللغه الانجليزيه واش كيخرجوك على 30 عام. الانجليزيه اول حاجه كيسولك عليها. انا فاش مشيت سولني على لونجلي وكانت عندي ماي انجليش ضعيفه وبزاف بزاف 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 كارثيه وقال لي واش عندك مع الانجليش؟ قلت له شويه. قلت له في لي زيتود كنجيب نقطه زوينه شويه لا بروميير، ولكن في كومونيكيشن ما عنديش معاها نهائيا. قال لي استغلي هذا الصيف وديري سنتر امريكان سنتر. قال لي باش تزيدي تعلمي لونجلي وحاولي انك تقراي لونجلي في هذا الصيف. وبيان سور كيعلموك الانجليزيه. كيكون واحد الموديول كيف
كيقول واحد الموديول خاص يعلموك فيه لونجلي، ولكن راه غير كيزيدوا لك شويه، انت خاصك تكون ديجا عارف لونجلي. واش كيخرجوك على 30 عام؟ وي على 30 ans ساي كتسالي سورتو في لي زانترفيو باش تبقى تدفع عندك حتى 28 ans كتبقى تدفع لي سي في ديالك. الا فتي 28 ans كاين اللي كيخلي حتى 30 ans، الا فتي هذه ما عندك ما تدفع باقي. واش يمكن يديرها ناس ادبيين؟ وي ممكن يديروها ادبيين ويديروها علميين. ان فيت سوي ادبيه، انا دايره سيونس هيومان، ديما كنجاوب على هاد الكواشن. واش مضيفه الطيران خصها تكون دايره زيف؟ لا. هي عارفه تقولي لينا شنو الايجابيات والسلبيات ديالها باش تنصحينا، واش تنصحينا بها؟ سو هاد الكواشن هي اللي مجموع فيها كاع دوك اللي كنقول لكم حتى الاخر. هاد السؤال هو اللي مجموع فيه كاع الاجوبه على دوك الاسئله. دونك هاد السؤال بالضبط غنخليوه حتى الاخر باش نشرح لكم فيه ايتاب باغ ايتاب باش ما نزربوش فيه. اوكي حبيبتي، اولا ما شاء الله عليك، شكرا بزاف. ثانيا واش ممكن المحجبات يديروه؟ لا. انا دايره الحجاب، خفت يكون هذا عائق، للاسف هذا عائق. لكن ما عرفتش، يمكن في السعوديه ممكن انا كدير حجاب. واش انتي كنتي دايراه فاش كنتي معاهم؟ نو انا ما كنتش دايره الحجاب. اون فيت ديجا قلت لكم هذه عام باش درت الحجاب. الله يقبل مني ان شاء الله والله يثبتني عليه. هل ضروري من السباحه؟ واش من وحده زوينه، واش المغربيه ولا الاماراتيه؟ السباحه ضروريه. فاش كتدخلي تقراي كيقول لك واش كتعرفي تو سي ناجي، الا ما كتعرفيش كيقول لك سيري دخلي لي بيسين تعلمي، وإلا كتعرفي كيقول لك برافو. دونك راه في لي فورماسيون راه كتزيدي. مي في الامارات في هذا ايرويز امارات خربقتها مهم، كيحطوا لك دوك لي كيعطيوكم دوك لي جيلي، كتلبسوا دوك لي جيلي، يعني اون فوا كطيحوا في الماء كيهزكم الماء، يعني ما تخافوش واخا تكون ما عندكش مع السباحه كتقدر تطلع راسك. مي هنايا في ماروك جو سي با محال واش كاينه هاد اللعيبه، بيسكو قال لي تعلمي تعومي دونك راه ما كايناش. المهم السباحه ضروري بزاف باش او موا تعاون راسك. وهذا مهم كيديروا لكم لي فورماسيون، كتبقاو طيحوا كيلوحوا اون بوبي نتوما كطيحوا موراها باش تعتقوها. شحال من حاجه، وهادشي اللي كان حببني فيها. باردوي من بعد وقعوا شي حوايج اللي ما حبونيش فيها وكرهوني فيها وخرجت منها، اللي غنقولهم لكم في الاخر ديال الفيديو. ودابا غادي نجاوبوا على لي كيسيون اللي كنت كنقول لكم من بعد، ونجاوبوا باش ما نحرقوش لي زيتاب. كيف قلت لكم باش دوزو ان انتروتيان خاص يكون عندكم من 21 عام حتى 28 عام. اوكي، وكاينين دي كومباني اللي كيخليوك حتى 30 طون. داكور. بالنسبه للايجابيات والسلبيات، alors que ما خصش يكون فيك لي سيكاتريس نهائيا. اوكي، pour les hommes et pour les filles. اوكي، ماشي يكون فيك دي سيكاتريس سواء في الفيزاج ديالك سواء من هنا لهنا، سواء pour les filles من الركبه لتحت باسكو كيلبسوا دي ميني جوب. ماشي يكون فيكم كاع دي سيكاتريس، التحيمه، شي حلقه، اي حاجه ما تكونش فيكم. التاتو حتى هو ما خصوش يكون، يعني الا كنتي داير تاتو بلا ما تمشي حيت غادي يرفضوك نهائيا. الوغ هذا سنانك خصهم يكونوا مستفين، وإلا ما كانوش مستفين او موان تكون وحده ولا جوج، يعني ما يكونوش معيقين ويكونوا بيضين، ماشي ديك البيوضيه لكن ما يكونوش ديك الصفوريه، فهمتوني؟ ما يكونوش صفرين ولا كحلين، يعني يكونوا بيضين نورمال. الوغ بالنسبه للفي الحجبان، ما تحيديش حجبانك وترسميهم حيت هادو مرفوضين رفضا كليا. كيحاولوا يشوفوك اكثر ناتورال. اوكي، خصك تكوني اكثر طبيعيه. داكا الحجبان ديالك خليهم ناتورال. الا هكا قريتيهم جاست بالقلم شي حاجه خفيفه باش تحيديهم وترسميهم انت وتشميهم، نو. هكا عاوتاني مع شعرك، الشعر ديالك لا كولور ديال تي شوفو خصهم يكونوا مواتين مع لا كولور دو تا بو. مثلا الا كنتي بغون ما خصش لي شوفو ديالك يكونوا واو بلوند ولا داك، ولا يكونوا فيك لي ميش، نو. كولور ديال لي شوفو ديالك تكون متساويه مع كولور ديال لا بو ديالك. اوكي، هادو لي بيرسينغ ما خصهمش يكونوا عندكم نهائيا. دونك الا كنتي دايره بيرسينغ غتمشي غادي تحيدي داك البيرسينغ، ممنوع عليك. يعني كيف قلت لكم خصكم تكونوا اكثر طبيعيه، كيقلبوا على الناتورال.
بالنسبه للولاد اللحيه خصكم تكرطوها بحال الفندقه بحال البوليس حتى هنايا ستيوارد. باش تكون ستيوارد خصك تحيد اللحيه نهائيا. وبالنسبه للشعر ديالك ما تكونش داير دوك التحسينات داكشي، تكون داير حسانه عاديه. والكارو ما تكونش كتكمي باسكو ديجا كيديروا بعض دي زاناليز هكا ما خصش يكون فيكم دي مالادي اللي كيسبوهم الكارو. وفقر الدم ما خصش يكون فيك نهائيا. دونك الا كان فيك فقر الدم انوليها من حساب حتى الدواء، من بالك حتى الدواء. وكيف قلت لكم السباحه خاصكم تكونوا معلمين السباحه كتعرفوا تعوموا. اوكي ندوزو ذا نيكست كويشن باسكو هذوك لي كيسيون اللي ما جاوبتش عليهم هنا لقيتهم هنا. شنو كيفاش غادي تدفعي؟ اوكي الناس اللي كيسوني كيفاش غادي ندفع الاميريتس، كيفاش غادي ندفع القطر ايرويز، كيفاش غادي ندفع، غادي تدخلوا لي سيت ديالهم. شاك كومباني عندهم دي سيت ديالهم، دخلي وشوفي لي زانونس اللي كاينين ودفعي الطلب ديالك وتسنيهم يجاوبوا عليك بوغ ان انتروتيان. ولا ما لقيتيش اوبورتونيتيز بقاي كل مره بقاي تشوفي او بقى تشوف راه كيحطوا تماك الفرص. اوكي من بعد القبول شنو كدير؟ الا قبلوك كدوز انترفيو، كدوز ان انتروتيان. وفي هذا الانتروتيان كيسولوك كلشي بالانجلي. هذه الاولى داكشي علاش انجليش مهمه، كيسولوك من الاول حتى الاخر بالانجليش. حاجه اخرى سيكو كيسولوك في السيرفيس كليونتيل، وهذا هو المشكل اللي خلاني انا نخرج منها. كيسولوك فيها شنو كتعرف عليها، وباش يكون عندك واحد الاكسبيرينس في هذا السيرفيس كليونتيل، حيت ضروري كيخصك فيها اكسبيرينس. سيكو تكون خدمتي ديجا في ماكدو ولا خدمتي في ان اوتيل ولا خدمتي في ان كافي ولا ان ريستو. المهم حاولوا تخدموا فيهم ولا دوزو ستاج باش يكون عندكم اكسبيرينس في التعامل مع الزبناء، حيت الا ما كانش عندك الاكسبيرينس ما يمكنش ليك تجاوب على الانترفيو. داكور وإلا تقبلت في هاد الانترفيو اشنو غادي ندير؟ غيدوزو ليك فورميشن ديال 3 مونثs. اوكي 3 مونثs غادي يدوز فيها فورميشن على هادشي اللي قلت لكم على الكاستمر سيرفيس اللي هي كليون سيرفيس كليونتيل. اصلا كيف قلت لكم كيحتاجوا فورم اكسبيرينس ما كتقلش على ان نو. داكور من بعد هاد الفورميشن كيديروا لكم ان تيست، وداك لو تيست واش فهمتوا شي حاجه، واش استفدتوا شي حاجه، ولا نجحتوا في داك لو تيست راه برافو غادي تقدروا تخدموا معاه. الكواشن الاخرى اللي هي السالير شحال كيتخلصوا. نورمالي شاك كومباني عندها سالير ديالها، يعني ما نقدرش نقول لكم سالير بالضبط شحال، ولكن غنقول لكم كيفاش كيتحسب السالير. برومييرمون كاين سالير دو باز، عاد كتزيد عليه دو فلاين اورز اللي يعني عدد لي فول في عدد الساعات ديال لي فول في الشهر كيزيدوا عليكم. عاد زيد عليه داي اوفر. اوكي داي اوفر هما الايام اللي كتكونوا وقفتوا فيهم في شي بلد او شي دوله، فكيعطيكم لارجون دو بوش حتى هذه محسوبه مع الصالير ديالكم. الوغ هادو كانوا كواشنز ديالكم. وواحد الكواشن اللي هي مهمه فورمي واللي هي خلاتني ما نكملش معاهم، ندوزو ليها after this. مهم الوغ وندوز لكم الماي ستوري علاش ما كملتش. اوكي كيف ديجا قلت لكم خاص يكون عندكم اكسبيرينس في كاستمر سيرفيس. اوكي تالينا مزيان. شنو علاش بغاو هما هاد الاكسبيرينس؟ علاش؟ باش الا جا شي باساجي ولا شي كليون انيرفي تعرف كيفاش تتعامل معاه. ومن بين التعاملات الاولى هي غاردي فوت سورير. اوكي يعني يور سمايل ما تحيدوش. كيف ما كان هاد الكليون، كيف ما كان التعامل ديال هاد الكليون، هادشي كانوا قالوا لينا في ليكول، انا كنقول داكشي اللي قالوا لنا في ليكول نعاود نقولها لكم. كيف ما كان التعامل الكومبورتمون vous savez لو بلاطو، الا شبه ديك لو بلاطو ولا حوليكم قلبوا عليك let you smile. اوكي gardez votre sourire. ما ديروش واحد شنو كيقولوا لها زعما او ماي جاد لا ما ديروش رياكشن. اوكي ما تكونش عندكم واحد الرياكشن اللي هي نيجاتيف. سو gardez votre sourire وقولوا با غرام غادي نصلحوا الغلط ديالك، ماشي مشكل كيف ما كان، سواء اعتذار سواء تحرش سواء كبير البلاطو سواء سبك دي بارون بقى ضحك. وانا جو سوي سور اي سيرتين كو انتي الا كتفرجي فيا ما غاديش تبغي هادشي راسك،
ولا كنتي ولد كتفرج فيا ما غاديش تبغي هادشي اختك ولا بنتك، ما غتبغيش شي واحد يسب ليك والديك. الا كانت بنتك ما غتبغيش شي واحد يسبك انت شخصيا، الوغ حتى واحد فينا ما غادي يقبلها. وانت الا كنتي بنت ما غتبغيش يسب ليك امك ولا باك، ما عرفوا واش ميتين واش مرض واش انت ما كتعرفيهمش اصلا، ما كبلاش معاهم، واحد منهم فقتيه، واحد منهم ما كتعرفيش وكتمني لو تكوني كتعرفيه، واحد منهم مريض وكتخدمي غير باش تجيبي له داك الدور، ولا واحد فيهم ميت وكتسنى غير شي واحد يترحم عليه. دونك حتى واحد فينا ما غادي يقبلها. هذه هي لا كوز اللي خلاتني نبعد. والدوزيام كوز سي كنت عارفه بلي بلي غيجي ديس داي واحد النهار اللي غادي ندير فيه ماي سكارف، اللي غادي ندير فيه الحجاب ديالي. كنت كملت معاهم اوف كورس، ما كانش غيوصل واحد هذا النهار وكنت غنطلع لكم بهذا الفيديو وانا معليا الشعر وانا لابسه حوايج عاديه، يعني اللي كنت كنلبس اللي كنت نقدر نلبسهم في الايام العاديه وانا ما دايرهاش الفولا. اوكي، لكن مهم هادو لي دو كوز. ولكن لا بروميير كوز سي كو ما نرضاش اللي يسب ليا عائلتي والديا، ماشي عائلتي اللي يسب ليا والديا واللي يطيح بيا ويروح يغلط على حوايجي وانا نتقبل ديك الاهانه. فقلت ليه اوكي رد ليا فلوسي، واخا ما ردهمش ليا كلهم، رد ليا جاست النص ماشي مشكل. ومهم الكونترا بقات عندي، جو سي با نقدر نرجع في حالي لاكادير وغنصور لكم الكونترا باش تشوفوها. هذه كانت هي لا كوز. يعني خاصك الاكسبيرينس في كاستمر سيرفيس، وخاصك في هاد الاكسبيرينس يسولوك في انترفيو غتقول لهم الى تعصب داك الباساجير خصني نبقى ضحك، خصني نقولوا ماشي مشكل، خصنا نقادو البروبليم بيناتنا، خصنا هذا اوكي. وإلا تعمق المشكل، وإلا كان داك المشكل بينك وبين داك الباساجي كبير، عاد غادي تمشي تشكي لا سوسيتي، غتشكي الكومباني. اوكي، ديك الساعه كان كبير بزاف كيكون الطياره لازم عليها انها دير هبوط اجباري وكتسني معاها كتاخذ معاها اجراءات، لكن قبل ما توصل داكشي اكيد كتمرمد بزاف، حكات معسبان في امك في باك في المهم كي قلت لكم. هادشي اللي من السلبيات بالنسبه لي، من السلبيات ديالها احتراماتي لكل لي زوتيزولير اي لي ستيوردز وحتى لي زيكول اللي كيقريو والاساتذه اللي كيتعلموا، احتراماتي ليهم. انا ماشي كنقول هادشي يعني كنجي ضدهم ولا هذا، ولكن زعما ما عرفتش. المهم انا قلت اللي عندي وقلت السبب اللي خلاني نخرج بالضبط. هذا ما كان. وبسلام عليكم. الا كانت عندكم اني كواشن خليوها ليا في التعليقات، وكيف قلت لكم هاد الشانل غادي نخليوها جاست فور ستادي، وغنديروا نيو شانل اللي غادي نجاوب لكم عليها على everything، اي كواشن بغيتوها ما في يقطع الفيديو واي موضوع نتوما بغيتوه خارج على الدراسه، بحال هذا الموضوع ديال اليوم كان المفروض يكون في الشانل الاخرى كي قلت